حكومة لبنان الجديدة أراها حكومة لن تدوم طويلا وعمرها حيكون قصير. أنا طالع على قصر بعبدة لتقديم استقالة الحكومة لفخامة الرئيس العماد ميشيل عون وللشعب اللبناني بكل المناطق، تجاوبا مع إرادة كثير من اللبنانيين يلي نزلوا على الساحات ليطالبوا بالتغيير.